الإجراءات الحمائية حتى أن تقفز النسبة المئوية من 25% إلى 100% هو يغلق الباب أمام السيارات الكهربائية الصينية، ولكن لهذا ثمن كبير في اتجاه آخر. والمواطن الأمريكي يذهب إلى أوروبا ويأتي إلى أفريقيا هنا ويذهب إلى آسيا وسيرى بنفسه أنه خسر منتجا مهما لدى الولايات المتحدة الأمريكية من أنها تعطل الإنتاج الصيني المذهل والسريع والكبير والتكنولوجي رفيع المستوى في السيارات الكهربائية، أنها إجراءات عدائية أمريكية، وأن المقصود منها تعطيل التقدم الصيني والنمو الكبير الصناعي والتكنولوجي. هي لا تبحث إلا عن مصلحة أمريكا والدولار حتى لو كان على حساب الجميع. أمريكا لا تتعامل أننا نعيش جميعا في سفينة كبيرة واحدة اسمها الكرة الأرضية. الصين قطعت أشواطا بعيدة في الاقتصاد الأخضر وفي محاربة الكربون. أن السوق يحتاج إلى التكنولوجيا الصينية التي أصبحت مهمة. الصين بتقدم فرص كبيرة، بل أن الاقتصاد الأخضر لن ينجح عالميا إلا بمساعدة دولة مثل الصين، لأن الصين لديها تكنولوجيا ولديها رغبة حقيقية في أن تفيد العالم وأن تساعد الدول، الاقتصادات الناشئة، الدول النامية.